السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب. اليوم جبت لكم شرح جديد، هو نغير شكل الفيسبوك. مثل ما تعرفون، شكل الفيسبوك ابيض دائما ما يتغير، بس اكو اضافات، اكو اضافة هاي نزلت وجديدة وحلوة نغير بها شكل الفيسبوك. طبعا رابط الاضافة راح اخليه اسفل الفيديو. ندخل للفيس، نفتح علامة تبويب جديدة ونلصق وندخل عليها قبل، ناخذها مجانا، نعم، نضيفها اضافة، يقول لك اضافة، نعم. مثل ما تشوفون حبايب، هاي الاضافة F ملونة. نطلع، نجي نختار، يقول لك اختار الشكل الجديد للفيس اللي انت تريده. هاي مثل ما تشوفون يعني اشكال، هواي اشكال، بس نشوف لنا شكل حلو، مثلا هذا الشكل او هذا، والله هذا الاسود، لا، الاسود ما يبين. طيب، نختار هذا الشكل. مثل ما تشوفون حبايب، يعني روعة روعة، يعني واحد لازم يغير شوية مثل ما جاي تشوفون. او حتى لو نطلع او نفتح الفيس مرة لو خاف تقولون يعني او تطلع او تروح الاضافة هاي مثل باقي الاضافات، لا، فهاي دائما تبقى مثل ما تشوفون شكل الفيسبوك يتغير ويبقى هيجي. لهنا خلص درسنا اليوم، وإن شاء الله ألتقيكم بدرس ثاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.